يعني لما فاز يونس، تمام، فاز يونس، وحقيقة هو من قبل شهر يصيحون يونس فايز يونس فايز، صح ولا لا؟ صحيح. كان ايضا هناك تدخلات، هاي مفهومه، وهي عملية هي جديدة؟ لا مو جديدة، طبيعي. انت بالوسط تعرف منو من خلينا نشوف، عوف حسين سعيد الرجل وراه تكتلات هي كلها. منو اجى بدون ما تتدخل السياسة بالموضوع؟ ها يعني ما عند كابتن حسين سعيد كلها كانت تدخلات سياسية. يلا يعني سيد ناجي حمود ما فاز بكل، سيد عبد الخالق. نعم نعم، الكل اجى ايضا باسناد. يعني عدنان درجال ما اجى باسناد. عدنان درجال؟ ايه ما اجى باسناد؟ ايه لا ما تعيد علي الجواب. لا لا والله لا لا وياي لا تسوي هذا، لا تعيد علي الجواب. زين. حتى نحن ناخذه ونفصله. فصلوه مثل ما تريدون. لكن اكو واحد ما اجى. اجى عدنان درجال باسناد جمهور. هذا اتحاد كرة قدم. باسناد جمهور، باسناد النجوم اللي كانت فرحانة ويا كابتن عدنان درجال. الاتحاد ما يجي باسناد الجماهير، الجماهير مو مسؤولة عن التصويت. لا. يعني كابتن عدنان درجال اجى مسؤولة عن التقييم، خلينا نقول. يعني كابتن عدنان درجال اجى بدعم سياسي؟ مو كان وزير شباب ورياضة؟ okay. ما استعمل منصبه حتى يرشح باتحاد كرة القدم. بس هو already كان جاي للاتحاد واسندت الى المهمة. اي بس هو كان جاي على الاتحاد، اشتكى على الملا عبد الخالق ويعني وشنو الغلط بهذا الموضوع؟ هو انا اقول لك ماكو، ليش؟ لما اجى يونس ايضا بالمسانده صار الموضوع. تتوقع انه يونس اجى بدعم سياسي؟ لازم. اها تصريح جريء اول مرة. ليش جريء؟ يعني احنا ليش نخالف الحقيقة؟ هو نفسه يونس يقول اعضاء الهيئة العامة انتخبوني. لعد هو قابل ينتخبه سياسي؟ لكن اعضاء الهيئة العامة شلون تنتخب؟ زين شلون تنتخب؟ بالتوجيهات؟ لا لازم. هذا جزء معروف، يعني ما معروف؟ خلينا نعرفه للجمهور. زين. جزء لا، انت اليوم في عندك نادي منضم الى مؤسسة. نعم. هذه المؤسسة عندها شخص قد يخدم تطلعاتها بالمستقبل. لا شو روح انتخب فلان. زين. ما يعني ما قايلين لهم هيك؟ يعني كل واحد كل واحد راح هيك قال والله واحد عضو هيئة عامة قال انا والله خليني اروح هناك اشوف. لا هم من سالناهم يعني، والاخوان هنا تواجدوا معنا قالوا احنا صار لنا سنة ونص نشتغل كفريق. احنا team. وين نشتغل؟ وين يروح؟ ك team يعني بيناتهم وين يروح؟ متفاهمين. طيب هذا الفريق اللي اشتغل وين كان يروح؟ كان يشتغل يعني بمكانه لو يروح يلتقون؟ لا بيناتهم. وين راح؟ ما اعرف. يعني لا اقصد مو راح المحافظات؟ زين. المحافظات صح لو انا غلطان؟ صح. لا لا فعلا صحيح. لا بعيد يعني. لا فعلا راح المحافظات لو لا يسوي زيارات يريد يطلع الناس على مشروع. شنو المشكلة؟ اندية المحافظات من المسؤول عنها؟ بين محافظين بين مؤسسات. اكو واحد يقدر يعطي قرار بدون ما يرجع.